السلام عليكم ورحمة الله. ازيكم يا جماعة، عاملين ايه؟ النهاردة هنتكلم عن موبايل شاومي ريدمي نوت 9 برو. النهاردة هنتكلم عن مواصفات كاملة وسعره ومميزاته والعيوب كمان. الجهاز دوت منتشر في الفترة اللي فاتت في السوق. طبعا يعتبر من أبرز موبايلات الفئة المتوسطة اللي بتجمع بين المواصفات العالية والسعر المناسب، اللي هو المعقول اللي مناسب لمعظم الناس يعني. آه، يلا بينا بسرعة كده نتعرف على المواصفات بتاعة الجهاز دوت، ونشوف نقط الضعف ونقط القوة في الجهاز، وهل هو المناسب أو المثالي في الفئة دي ولا لأ. الموبايل زي ما انتم شايفين جايب الموبايل جايب شاشته بمقاسها 6.67 من 100 بوصة، بدقة 2400 في 10 80 بكسل. المعالج بتاعه كوالكوم سناب دراجون 720 جي ثماني النواة. معالج الرسومي بتاعه ادرينو 618. التخزين بتاعه الذاكرة الداخلية نازل بإصدارين 64 أو 128، والجهاز اللي في إيدينا ده اللي هو النسخة ال 64. الرامات نازلة برضو بنسختين 4 جيجا و6 جيجا رامات، والنسخة اللي في إيدينا دي اللي هي النسخة ال 6 جيجا. أما الكاميرات هنبص من ورا كده، الكاميرا الخلفية 4 كاميرات بدقة 48 ميجا بكسل و8 و5 و2 ميجا. أما عن الكاميرا الأمامية فجاية بدقة 16 ميجا بكسل. البطارية بتاعته قوية جدا، جاية بقدرة 5020 ملي أمبير. أما الموبايل يا شباب وزنه حوالي 209 جرام تقريبا. مادة الصنع بتاعته الإطار بتاعه من البلاستيك، لكن من أمام زجاج ومن الخلف زجاج. نوع الشرائح المستخدمة من نوع نانو، شريحتين. أما الأبعاد بتاعة الجهاز سمكه حوالي 8.8 مليمتر. الجهاز ده نزل في الأسواق أبريل 2020 يا شباب، يعني بقاله دلوقتي سنة إلا حاجة بسيطة، إلا شهرين تقريبا أو شهر يعني. زي ما قلنا الشاشة بتدعم أبعاد اللي هي الجديدة اللي هي 9:20، ودقتها زي ما قلنا 2400 في 10 80 بكسل. طبعا بتدعم ال HDR 10. في طبقة حماية هنا على الشاشة يا شباب من نوع الكورنينج جوريلا جلاس 5 آخر إصدار. الشاشة هنا بتستحوذ على نسبة 84.5% من الواجهة الأمامية. نظام التشغيل اللي نازل مع الجهاز 10، مع واجهة المستخدم MIUI 11. بالنسبة للمعالج يا شباب جاي من نوع سناب دراجون 720 جي وثماني النواة. زي ما قلنا الكاميرا الخلفية جاية بدقة 48 ميجا بكسل مع فلاش ليد. وموجود هنا يا شباب بالنسبة للمخارج بتاعة الصوت السماعات، وفي مدخل السماعات اللي هي الهاند فري 3.5 مللي. طبعا زي ما قلنا البطارية 5020 ملي أمبير غير قابلة للإزالة. الشحن بتدعم الشحن السريع طبعا بقوة 18 واط. البطارية بتقعد استخدام كمكالمات 3G حوالي 23 ساعة، وبتقعد تصفح انترنت حوالي 14 ساعة. وبتقدر تشوف فيديوهات على الموبايل لمدة 15 ساعة، والموسيقى تقدر تسمع لحد 80 ساعة. اما نبدأ بالمميزات بقى يا شباب. الموبايل طبعا شاشة كبيرة بدقة فائقة فول اتش دي بلس، يعني حاجة ممتازة، وضوح عالي جدا والوان متشبعة واضاءة قوية جدا. وطبعا مضاد انها للتبصيم، يعني انت صباعك مش هيبان عليها لو حطيت صوابعك عليها يعني. الميزة اللي بعد كده طبعا وجود طبقة حماية من الزجاج اللي هي كورنينج جوريلا الإصدار الخامس، عشان تدعم الجهاز ضد الخدوش والصدمات. الجهاز مقاوم لسقوط بعض قطرات المية، يعني ده مش ان هو يتحط في المية، ولكن لقطرات المية. طبعا الموبايل جاي بزجاج من الخلف والامام، مديله شكل فخم جدا رائع يعني. وطبعا الاصدار الاندرويد بتاعه اصدار 10 واحدث واجهة من شاومي. اداء الجهاز طبعا مميز جدا يا شباب، يعني موجود معالج ممتاز اللي هو افضل معالجات الفئه المتوسطه، وهو الكوالكوم سناب دراجون 720 جي. بيدي لك اداء قوي جدا بدون اي تهنيج او تعليق اثناء الاستخدام. اما الذاكره الداخليه طبعا جايه بمساحتين اللي هم 64 او 128، مع ذاكره عشوائيه طبعا رامات اللي 4 او 6 جيجا، عشان تدي لك سرعه عاليه جدا في الاداء والتنقل بين التطبيقات.
الموبايل ده يا شباب مناسب جدا للناس اللي بتحب الالعاب اللي بتحتاج جرافيك عالي جدا زي بابجي وزي كول اوف ديوتي او فورتنايت. اما عن الكاميرات زي ما قلنا، الكاميرا الخلفيه جايه 4 كاميرات بدقه 48 ميجا بكسل وبتدي لك صور واضحه جدا ونقيه جدا، مع الكاميرا السيلفي طبعا الاماميه اللي بدقه 16 ميجا بكسل بتدي لك صور ممتازه جدا، خصوصا مع نور النهار. يعني في النهار هتبقى الصوره ممتازه. الموبايل بيدعم تصوير فيديوهات بجوده عاليه تصل ل 4K. وطبعا ما ننساش البطاريه الكبيره اللي بتوصل قدرتها ل 5020 ملي امبير، تقدر تعتمد عليها يوم كامل، وبتدعم الشحن السريع اللي هو بقوه 18 واط من خلال طبعا منفذ النوع اللي هو التايب سي. سعر الموبايل اقتصادي طبعا ومنافس بالنسبه اللي هم الموبايلات التانية اللي زيه. بصمه الجهاز طبعا الجانبيه دي جايه مدمجه في زر الباور، سريعه جدا ويعني استجابتها ممتازه. يعني طبعا موجود منفذ منفصل عشان تقدر تحط فيه كارت الميموري بدون ما تخرج اي شريحه من شرائح الاتصال. اما بالنسبه للعيوب فهنلاقي اول حاجه هتقابلنا بس اللي هو الاطار الجانبي، لو قلنا ان هو عيب هو عشان هو من البلاستيك. طبعا العيب التاني ان هو ما بيدعمش شبكه الجيل الخامس. قوه الشحن السريع يعني كان المفروض انها ما تقلش عن 30 واط عشان البطاريه الكبيره اللي هي 5020. واخيرا بالنسبه لسعر الجهاز، بالنسبه للسعر في مصر، بالنسبه للنسخه ال6 جيجا رامات مع ال64 جيجا داخليه بسعر حوالي 3800 جنيه، وبالنسبه للنسخه ال6 جيجا رامات مع ال128 جيجا ذاكره داخليه بحوالي 4200 جنيه. بالنسبه لسعر الموبايل بالدولار هو حوالي 250 دولار يا شباب. دي كانت المراجعه بتاعتنا النهارده عن الجهاز المحترم ده. جهاز قوي جدا بصراحه، واتمنى ان تكون الناس قدرت تكون فكره عن ان هل الجهاز يستحق ان هو الشراء ولا لا. انا في نظري انا جهاز محترم جدا، وشاومي منافسه بيه جدا ومقدمه اداء عالي وسعر محترم. ارجو ان الناس تكون استفادت من الفيديو، ويا ريت تدعمونا باللايك والاشتراك في القناه. شكرا ليكم، ونتقابل ان شاء الله مع فيديو جديد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.